معلش بقى. هي دي الاوبتيك كانال اهي. فاكرين الشق ده اللي عامل زي الهلال؟ فاكرين اس او اف؟ قولوا اسمه بقى سيفير اوربيتال فيشر. سهله؟ حلو قوي. مين كان بيعدي جوه الاوبتيك كانال وخلصنا منها؟ الاوبتيك نيرف اهوت. ادي الاوبتيك نيرف ومعاه اوفسالميك ارتري. يبقى كده خلصت، يبقى انفرولاترال ليه كده. الدبله اللي انت قلت عليها دي هاخدها بس هكبرها شويه عشان تبقى الصوره واضحه. الدبله دي بنسميها كومن تندينيوس رينج. لاحظت عليها حاجه؟ انها محوطه الاوبتيك كانال وعامله كروسنج على السيفير اوربيتال فيشر. ايه خطيب؟ لاحظت حاجه؟ ان السيفير اوربيتال فيشر بعلاقته مع الرينج دي يتقسم لكام مقطع؟ 3 مقاطع. حته فوق وحته تحت وحته وزين ذا كومن تندينيوس رينج. تعالوا مع بعض كده نجمع ايه المفروض الاستراكشرز اللي تمشي في السوبر اوربيتال فيشر. انت خدت السيرفرز عباره عن ايه؟ عباره عن نيرف وفيزلز. بمنتهى البساطه انواع النيرفز اللي المفروض تدخل هنا تعمل ايه؟ خد يا اخي على حسب الوظيفه. احساس وحركه. يبقى مجموعه سنسوري ومجموعه ايه؟ موتور. مين السنسوري؟ مين العظيم؟ اوبتيك. ها مين تاني؟ لاكريمال. برافو عليك. رايح للاكريمال جاي ده احساس. وواحد دخل في اتجاه تحت الروف يعني تحت الفرونتال بون وظهر لك بعد كده في الفيس والايه والسكال بحتتين. واحده اسمها السوبرا تروكلير والسوبرا اوربيت. الناس اللي بتذاكر اسمه فرونتال نيرف. يبقى فيه لاكريمال وفي حاجه اسمها فرونتال نيرف. ها وصلت؟ واحد يا جماعه بيروح في اتجاه النوز ويعلق جانجلون اسمها السيلري جانجلون. يبقى اسمه نيزو سيلري نيرف. على فكره الثلاثه نيرفز دولت ما فاتوش عليك قبل كده، بس هم اصلا جايين من جزء كبير من التراجيمينال. مش انت عندك معلومه ان التراجيمينال ده 3 اجزاء؟ اسمهم ايه؟ واحد بنسميه اوفسالميك، واحد بنسميه ماكسيلاري، واحد بنسميه مانديبولار. التراجيمينال ذو الثلاث رؤوس 1 2 3 اوفسالميك وماكسيلاري ومانديبولار. الاوفسالميك لما دخل الاوربت داخل ب3 اجزاء، ما هواش بحته واحده. جزء بنسميه لاكريم في اتجاه لاكريمال جلاند، جزء في اتجاه الفرونتال بون اسمه فرونتال نيرف، وجزء اخر بنسميه نيزو سيلياري نيرف. دي مجموعات السنسوري. مجموعات الموتور، مين الاعصاب المسؤوله عن حركات الاكسترا اوكلر ماسلز؟ 3. واحد بيغذي السبيرو اوبليك، ما انت قلت اسمه من شويه، تروكلير. يبقى ده تروكلير نيرف. واحد بيغذي العضله اللي بتخليك تجيب الاجابه من على الجنب كده. الحركه كان اسمها ايه؟ ابدكشن، او مسمين النيرف باسم حركه الابدكشن ابديوسنت نيرف. اسمه ايه يا شباب؟ ابديوسنت. يعني 2 بيغذوا كل واحد بس عضله واحده. امال ال5 عضلات الباقيين مين اللي يديهم؟ العصب المحرك الاعظم لعضلات العين. يبقى اسمه ايه؟ اوكولوموتور نيرف. اسمه ايه؟ اوكولوموتور نيرف. يبقى انت لما بتلعب في النيرف سبلاي اوف ذا اكسترا اوكلر ماسلز بتلعب بكام عصب؟ ب3. واحد بيغذي سيبيرو اوبليك سميته تروكلير، وواحد بيغذي لاترال ريكتس سميته ابديوسنت، ويتبقى لك ال5 الباقيين مسؤوليه الاوكولوموتور نيرف. مين الباقيين يا جماعه؟ سيبيريور ريكتس، ميديال ريكتس، انفيريور ريكتس. واحده من الاوبليك اكيد الانفيريور اوبليك، واللي ما كانش لها علاقه خالص بالايبول اللي سميتها ايه من شويه؟ ليفيتور بالبيبري سوبريورس. عشان ما ننساهاش افتكروا الجمله ديت في صوره بايو كيمستري. يقول لك LR6 SO4 زي حمض كبريتي كده، ها؟ وبعد كده all 3. وصلت يا شباب؟ في ناس يقول لك بطريقه الاكسجين يقول لك O3. نترجمها. LR يعني ايه؟ لاترال ريكتس. ها؟ LR يعني ايه؟ لاترال ريكتس. مين اللي بيديها؟ السادس. مين العصب السادس؟ ابديوسنت نيرف. SO4 سوبيريور اوبليك على كده مين اللي بيديها؟ الرابع اللي هو التروكلير نيرف.
الاو اكنها بتاعت الاكسجين، خلاص كده؟ يبقى الاذرز، مين الاذرز؟ ما تبقى من العضلات 5 عضلات، مين اللي بيديها؟ اوكيلوموتور نيرف. يبقى البايوكيمستري استفدنا منه النهارده بالال ار 6 اس او 4 والاو 6 سوري او 3 اللي هي الاذرز بالاوكيلوموتور نيرف. نرجع بقى كده ونقول الاستراكشر باسنج ثرو ذا سوبيريور اوربيتال فيشر كالاتي. عندي اجزاء الاوفسالميك في حاجه اسمها لاكريمال، وفي حاجه اسمها فرونتال، وحاجه اسمها ميزوسيلاري. في عندنا تروكليار نيرف، في عندنا ابديوسنت نيرف. ما تنساش الاوكيلوموتور ده مسؤول عن 5 عضلات، فعشان يقضيهم لازم يتقسم ل2 ديفيجنز، سوبيريور ديفيجن وانفيريور ديفيجن. فنعمل ايه بقى؟ لازم ان احنا نعرف لهم ترتيبه مع بعض كده. نحط اللاكريمال والفرونتال في الحته ديت، لاكريمال وبعدين فرونتال، ونسحب معاه كمان التروكليار جنبيهم او تحتيهم. وصلت؟ تعال نحط هنا في الجوه ما تبقى السوبيريور ديفيجن اوف اوكيلوموتور، الانفيريور ديفيجن اوف اوكيلوموتور، وما بين الاثنين نحط النيزوسيلاري برانش اوف اوفسالميك نيرف، واخر حاجه متبقيه عندي مين؟ ابديوسنت نيرف. دكتور مجرد ما همشي بس كده بدقيقتين مش هعرف التوزيع بتاعتي، فتعالوا نحفظ جمله تفكرك بيها فور ايفر. structure running through the superior orbital fissure. نقول مع بعض live free to see no insult at all. عيش بحريه، خلاص كده عشان ما تشوفش اي مقاس. live free to see no insult at all. ال يبقى مين؟ لاكريمال. الفري يعني فرونتال. 2 يبقى تروكليار. سي يعني سوبيريور ديفيجن اوف اوكيلوموتور. نو يبقى نيزوسيلاري. انسلت يبقى انفيريور ديفيجن اوف اوكيلوموتور. اتول يبقى ابديوسنت نيرف. هيجي عبد العزيز يقول لي يا دكتور عبد الحميد ده في ناس بتسالني يقول لك دولت الحاجات اللي عدت من السوبيريور اوربيتال فيشر، بس يجي يقول لك في الام سي كيو مين منهم وزن ذا رينج ومين منهم اوتسايد الرينج. اقسم لك الجمله على كلمتين. المقطع الثاني اكنه اسم بنت اسمها ثانيه، ما انتش ملاحظ ان في ثانيه؟ يبقى ثانيه احبسها جوه الرينج وحط كلمه ليفت بره، يبقى ليفت بره وثانيه جوه. ليفت يبقى لاكريمال ومعاها فرونتال ومعاها تروكليار وثانيه جوه اللي هم السيفير ديفيجن اوف اوكيلوموتور مع نيزوسيلاري مع انفيريور ديفيجن والاخير بتاعنا ابديسنت نيرف. بس عبد العزيز زعلان بيقول لي يا دكتور كان في حاجه اسمها اوفسالميك اتري، امال فين الاوفسالميك فينز؟ ما دخلوش في الجمله، ولكن واحد اعلى واحد وواحد اخر واحد لتحت. يبقى without name in this sentence التو اوفسالميك فينز، سيبيرو اوفسالميك وانفيرو اوفسالميك فين. وصلت يا شباب؟ دي اللي بنسميها الكوميونيكيشن اوف ذا اوربت. يبقى كده خلصتها كلها. مين معدى في الاوبتيك كانال؟ الاوبتيك نيرف والاوفسالميك ارش. مين عدى وخلصت منهم من بدري من انفيرو اوربيتال فيشر؟ زي الجوماتيك برانش وانفرا اوربيتال برانش اوف ماكسيلار نيرف، وعرفنا التارجت بتاعنا. انما الميجر باس واي اوف ذا اوربت حفظت له جمله ليفت بره وثانيه جوه. لاكريمال فرونتال تروكليار اوكيلوموتور بتو ديفيجنز بالميزوسيلاري والابديوسنت. وصلت يا شباب؟ تعالوا نكمل منظر الكومن كوندينس رينج ونطلع منها الفور ريكتاي. انت كده بص عليها في الموست بوستيريو بارت اوف ذا اوربيتال كافيتي. من هنا بتطلع لك السوبيريور ريكتس، من هنا هتطلع بالانفيريور ريكتس، على الميديال سايد يبقى بالميديال ريكتس اهيت، وعلى اللاترال سايد بتطلع اللاترال ريكتس طالعه بتو هيدز بهذا الشكل. شايفين يا شباب؟ بتو هيدز. منين؟ من اللاترال سايد اوف ذا كومن كوندينس رينج. واضح ان البدايه بتاعتهم اللي هي الاوريجن نارو، وكل ما بيقربوا في اتجاه الانسيرشن لازم يبعدوا عن بعض. ففي ناس بتوصف لك الجروب اوف ذا ريكتاي بدايتها كاوريجن ونهايتها كانسيرشن انتيرو للكورونال ايكويتور اكنها عامله زي الكون. It is a cone of muscles. الراس بتاعت الكون at the common tendinous ring والبيز just anterior للكورونال ايكويتور. واصل يا شباب؟ سهله؟ اظن العضلات ديت
في اتجاه الاوريجن دايما بيسحبوا الايبول لورا، صح؟ يبقى هم بيعملوا الليفيشن وديبريشن والابدكشن وادكشن، انما في نفس الوقت نفسهم ايه؟ يسحبوا الايبول لورا. الله، ده ما بيحصلش ليه؟ ليه العين دي ما بتبص لورا تحت تاثير التراكشن اوف ذا فور ريكتايل ماسلز؟ ان في ايه؟ سبورت اوف ذا فات، ان في جروب اوف اذر ماسلز بتشد الايبول عكسي في اتجاه الامام، اللي بنسميهم ايه يا شباب؟ الاوبليك ماسلز. واحده واحده وناخدها. ادي السيبير اوبليك بدأ فين؟ بدأ في الجنكشن ما بين الروف والفلور انتير للاوبتيك كانال، وقامت ماسكه هنا في مين؟ في تروكلير فوس. حسين بيقول لي يا دكتور عبد الحميد وقف لي ثواني، ده هي برضه هي رخره جايه من ورا، طب ما هي كده هتشد على الايبول لورا. اقول لك لا، ده جت جوه البقره وقامت مغيره اتجاهها يا استاذ. شايفين الاتجاه ده اتغير ازاي؟ شايفين المنظر ده؟ جت عند البقره هنا ودخلت فيها ماشي كده وقامت راجعه لورا. شايفين الانسيشن بتاعها وعلاقته مع الكورونال اكويتور، هل وراه ولا قدامه؟ وراه، فبالتالي هتعكس الاكشن بتاعك، تشد على الايبول وتقلبها لتحت. يبقى هي صحيح اسمها سيفير اوبليك، ها؟ بس ما تعملش اليفيشن، تعمل ايه يا شباب؟ تعمل ديبريشن للكورنيا او ديبريشن للايبول. والعكس، بص لي على الانفيرو اوبليك، ده جايه منين كاوريجن؟ بص كده على الشكل ده، شايفين ماشيه منين؟ دي بقى ملهاش بطل ولا حاجه، فجت صريحه جايه من قدام كاوريجن، منين؟ من الفلور، جاست لاترال للاكريما جروف، لاترال للاكريما جروف، وقامت ماشيه في اتجاه خلفي lateral side posterolateral to be inserted in this area. شايفين المنش ايه؟ انها دعايه فين؟ في البوسترولاترال بارت اوف ذا سكليرا دورسال للكورونال ايكويتر. فنفس الكلام برضه هتلاقيها بتعمل لك ايه؟ عكس الريكتال، هي جايه من تحت ولكن هتقلبك الايبول لفوق. يبقى الاثنين اوبليك في النهايه بيعملوا تراكشن للايبول لورا ولا لقدام؟ لقدام. ليه؟ واحده اصلا جايه من قدام اللي هي الانفيرو اوبليك، والثانيه صح كانت جايه من ورا ولكن جت ايه عند البقره؟ غيرت اتجاهها. اخر واحده في مجموعه الاكسترا اوكلر ماسلز مالهاش علاقه بالايبول، اللي انا قلت بتغطي مين؟ بتغطي السيبيرو ريكتس، بتغطي السيبيريو ريكتس ولكن اتاتش دايركتلي للابر ايليد اللي انت سميتها ليفيتور بالبيبري سيبيريوس. تذكرتم النيرف سبلاي والتوزيعه بتاعته از ريجارد 3 نيرفز. مين مسؤول عن اللاترال ريكتس؟ ال ار 6 اللي هو العصب السادس ابديوسنت نيرف. مين مسؤول عن السيبيرو اوبليك؟ اس او 4 يبقى تروكلير نيرف. اذرز يبقى مين مسؤول عنهم؟ رقم 3 اوكلوموتر. وصلت يا شباب؟ ده ياخدنا ان احنا نمسك الايبول خلاص كده ونتخيل الانستراكشر اوف ذا ايبول. انت خدت الطبقه الاولى الخارجيه، كانت كلها ماده واحده، الانتير 16 كورنيا، والريميننج وايت اوبيك سكليرا بياض العين. تعالوا نفتح بقى كده ونشوفها من جوه. شايفين الشكل ده؟ لقيت جوه اذر 2 لايرز. السكند لاير البنيه دي اذا دي بيجمنتد لاير، وفي نفس الوقت هايلي فاسكولار. بنسمي الطبقه الميدل كورويد اللي بتيجي في الانتيريور 1 كوارتر وتتحور الى جزئيتين مختلفتين. واحد يا جماعه ورا الكورنيا على طول، وده بتلاقيه سيركولار ستراكشر which determines the color of our eyes. والسنتر بتاعه فيه خرم صغير اللي بنسميه البيوبل. الحاجه دي على بعضها اسمها ايرس. That's right. ايرس وعليكم السلام وبركاته. الايرس ده circular part of pigmented muscular tissue centrally perforated اللي سميته البيوبل. structure ان هو pigmented فيه muscular في 2 type of muscles. واحده يا جماعه بتلاقيها concentric arranged بهذا الشكل، يبقى الكونتراكشن بتاعها يعمل ايه في البيوبل؟ يضيقه. والثانيه بتلاقيها راديالي دايركتد بهذا الشكل، يبقى تعمل ايه في البيوبل؟ دايلاتيشن. تعال نسمي العضلات، يبقى كونستريكتور بيوبل والثانيه بنسميها دايليتور بيوبل.
واضح ان هذه العضلات بلين ماسلز، يبقى النيرف سبلاي بتاعها ايه؟ اوتونوميك. سمباثيكالي انرفيتد يبقى مين يا شباب؟ دايليتور بيبل. وباراسمباثيكالي انرفيتد يبقى مين؟ كونستريكتور بيبل. ذاتس رايت. وهل ده مهم في حاجه؟ في حاجه اسمها لايت ريفلكس وفي حاجه اسمها اكوميديشن. ذاتس رايت. تعالوا بقى كده نتخيل الجزء الثاني في التحول بتاع الكرويد. جسم كبير اهو. انا معايا كان موديل الصبح وكان فيها لينس خلاص كده، شافت من هنا اللينس والنبي الشيطان بس وقف بقى شويه. واقف يا عبد الرحمن.